تخلطت في l'Amérique، داروا لي livret A. زوجوني زوجوني، ايوا انا الاخبار، هبلوني هبلوني، الله يعطيني صبر. تروح البلدية تخرج كاش ورقة تصيب روحك مزوج. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلدية باش يخرجوا شهادة الميلاد ونزوجوهم مع إيمان ولا فلا. صح، انا مكتوبة مرتك في البيانات الهامشيه. شكون هذه مرتك؟ هي انت سعيدة نسيمة، هكا تكتب اسمك. مرتي ولا كيف اختي؟ la caution ما تعرفها ما تعرفها. ما نعرفوش. ما نعرفهاش، بات تشوف les papiers. ندير كيما هذا مهبوله فيها. هذا واش خيرتي لي؟ معليش معليش معليش. او ما كنت قلتي لها واحد شوية. الله يبارك، واحد صح l'essentiel. هذه الورقة وهذه الطفلة خليهم عندك ليدك، معليش. رشا خليهم عندك، هو ما عنده ما يدير بيهم. انا مرتك ارواح، اني مرتك. كيف نخليهم في زوج؟ بلايا. بدي هذه معايا المحكمة، اصنع على ورقة كل شيء. اذا معاك ما نقبلش بك. ما تهضريش معايا انت، نحكي معاها هي، ما تهضريش معايا ما انت. نقبلش بك ياك. ما تقبليش بيا، ما تهضريش معايا. راك عندي في الورق. انا جا في عرسنا. في عرسكم واش فلا وقيل حسبت لك صح. اش بك عادل؟ اش بك عادل؟ اش بك هبلت؟ نضربها على بالك. تضربني ولا على بالك مرتك تضربني؟ الله الله، ضربوا شحال بالك عادل وراجع. على بالك عامين ماشي خسارة فيك انت. لا غير 2 ans ماشي خسارة، حتى 3 ans ماشي خسارة. 10 سنين خير. روحي vérifier تلقاي. هي علاش راهي تقول مهبوله؟ بالك مهبوله. وشنو مهبوله هاد؟ فيها مهبوله واقع، اش تقولها؟ صح مهبوله. مهبوله في الشباب. لما راك تشكي ما راح يدير لك والو. شنو هادي راجل؟ شنو تهضر؟ هادي راجل مش انا راجل. هاد الشر خليك راجل. ماني فاهم والو. papier خرج باللي هذه مرتي. نسيمة هادي. نسيمة، مدام نسيمة. مدام عادل. مدام عادل، oui تعرف. بالك هذه وحده سير انت. لا لا، انا سعديه عادل. دواء. مليانة ماشي شباب راجل، بصح ما تبنيش جوزي. عم ديري la carte اختي. ما نمدلكش la carte اختي، تهضر معايا ما تهضرش معاها. انت شكون باش واش تكوني انت؟ انايا مرتك. شنو نديرو؟ راهي مرتو في les papiers، راهي مرتو يدخل. وين تروحوا؟ واش ما متأمن باللي فلا مرتك؟ مرتي مهبوله، يا اللي خدم papier مهبول يا انا. احنا رجعنا في الصخرة، واش من la carte كان؟ هذيك الورقة. رشا الحل الوحيد تديهم ال bureau de jugement ونقولوا له c'est juste une caméra cachée. نضربها طلقها. ريح ريح خويا. لا سيري عباك، راجلي راجلي، قلقتيني من الصباح عباك والله. صح فطوركم، صح رمضانكم.